الشاعر والمهوال من محافظة ميسان أبو ستار البخيتاوي. استقبلوه بالصلاة على محمد وآل محمد. لازم خال ابو فاضل، لازم خال ابو فاضل، كم لسانك لا يطول، والله ما يرضى ابو فاضل، امه جابتها الفحول، لا تسولف بسوالف عنها ما ترضى العقول. ايش تعتقد خال اخو زينب يحز نحر ابن البتول؟ ايش تعتقد خال اخو زينب يحز نحر ابن البتول؟ الشمر بالخولة يتسمى شيبد بس ما هم من نفس الأصول. خالد باه العباس، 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 خالد باه خالد باه العباس، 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 وهو محكم علينا تلقيها. خالد باه العباس، باه العباس، باه العباس، باه العباس، باه العباس، باه العباس، خالد باه العباس، باه العباس، باه العباس، خالد باه العباس. ما حد يسكت يا ولد، ربعنا حيهم كل الهوايس، حيهم عندنا مهاويل، رحم الله والديكم، حيهم ربعنا حيهم. حيهم تقوى تقوى نشامة، هلا هلا، خالد باه العباس، خالد باه العباس، خالد باه العباس،